عمو زين تعال تعال اقول لك شوي، تعال. خو يا عمو هادي مسك. عمو شو هادي؟ شو هادي يا عمو؟ هي مصاري. عمو شو يعني مصاري؟ بتعرف شو يعني مصاري؟ لا. بيك ما بيعطيك مصاري؟ لا. شو بيعطيك يا عمو؟ بيعطيني حجرات مدورات. يا 25 وغالية يا عمو. يلا بسيطة يا عمو بسيطة، يلا بعينك الله بعين. شو ما تعمل؟ مو نايم، نايم أنا. عشو نايم؟ عمو نايم على تخت. شو يعني تخت؟ استغفر الله العظيم، بتعرف شو يعني تخت؟ لا. وين بتناموا يا عمو؟ احنا بننام بالشوارع. بالشوارع؟ ايه. ما عندكم بيت؟ لا. نام حدي، تعال تعال يا عمو، تعال نام جنبي، تعال. لا يا عمو لا لا لا. قد ايه وزنك يا عمو؟ 120. 120؟ ايه. مبسوط؟ ايه. شو تعمل القبو؟ عد النملات. تعد النملات؟ ايه. هات ورجيني شو في بيدك. ما في شيء. هات ورجيني لهون. ما في شيء. هات لهون. نحاس؟ ايه. شو بتسرق نحاس؟ بدي بيع وجيب شوكولا. شوكولا شو بدك تجيب؟ ديفوال. لا بقى يعجبك غير شوكولا ديفوال. وين رايح بالعلبة كلها؟ شوكولاتاتي. شوكولاتاتا. ايه. الله اكبر عليك، ما خلك حوت حبي، هات لهون.